وعنده فلتر ثاني هذا، هاو ثاني bouché هذا ثاني، وكاين واحد الفلتر. ما كاش موس ولا مفتاح، نحكي معاك. هذا ثاني راه يلعب دور كبير كبير. هذا المشكل تاعو واش يدير؟ هذا المشكل تاعو واش يدير؟ هذا كي تخليه هذا مبوشي يطرطق لك الرادياتور تاع الهيدروليك. علاه الرادياتور يعمل عندها ضغط كبير، يستمر ما يتنفسش. هذا درك نوريك هذا، ها عنده maximum، عنده maximum ويحل لك la bille. بارك الله فيك. ها والله هذا كيفاش بدل خاوتي، ها تفرج مليح، ها شوف شوف بدلوه، ها كيف بدلوه، شوفوا ما شاء الله، الله يبارك. تفرج تفرج، شوف اخويا، شوف راكم شايفين، راكم شايفين. هذا هو سبايب الرادياتور. الرادياتور يقول لك انا الرادياتور طول العادي من الترطيب، هذا هو. هذا réservoir، réservoir كيف يخرج لك هو من dégager طول عباك هو كيف دوك الفيرات كي يجبدوا، راهم يجبدوا معاه l'axe تاع الفيره، كي يجبد كي يدخل او يجبد معاه الريح ديال البرشي وين. من بعد الريح هذا يولي 1 بار، 2 بار، 3 بار، 4 بار، 5 بار، 6 بار، 7 بار، maximum، فوت maximum، يفوت ال maximum تاعو تشق الرادياتور. تشق الرادياتور، السلام عليكم، عندك ولا 60 مليون ولا 70 مليون ولا لقيتها في ال d'origine.